هذا من بعد يطيح وحده. هيا très bien. هذا الماء هذا المنبع هذا من راه جاي بصح؟ هذا جاي ملحي من الحاس. لا ما فهمتنيش. الماء هذا مين جا، من الشتاء ولا لا. كاين الماء تحت؟ كاين الماء تحت حاسيل الهي. كاين بير؟ كاين بير الهي. هكا naturel. وين كنت في فرنسا كنت جبت الحديد وكاع خرجت 8 في. سبحان الله. وينبع العام. ايه فيه راه يهود رغم ديال السنة العامات ما كانش انه كاع راه يهود الماء. بصح زعما نجبدو منها الحمد لله. بصح شوية la couleur تاعها. ايه هو ملي فيه charbon ولا هذيك حديد ال couleur تاعه يجي هكذا. ومليح للسقي. مليح هو فيه الحديد. إيه، فيه الحديد. مليح. كما العدس. بارك فيه الله الحديد. فيك. صح، فيها الحديد الله فيه يبارك. الحديد même التفاحة تخرج. تخرج مليحة. هنا même الحاجة دي تاكلها كما نقولوا bio، حاجة طبيعية، طبيعية. طبيعية. هنا كلشي لا تشينا ولا خضرة فلفله ولا كلشي حاجة تاكل حاجة طبيعية ماشي. يا سيدي نقولوا الحمد لله. سما لا، راه عندك الحمد لله. الماء ما لا، شاء الحمد الله. لله الحمد لله. سما الشغل الشاغر هو الضوء. تريسي الضوء المشكلة نتاعي تاع الضوء انا تريسيتي بزاف انا. الطاقة الشمسية ما تساعدكش؟ ما تساعدش الطاقة الطاقة الشمسية. الشمسية والقمريه ولا القمر ولا سلكت. ولا سلكت. سبحان الله. وهذا الصارج هذا شوف هذا التراب هذا كاع جبته منه. امين هذا التراب. تخويه. هي كان معمر بالتراب هذا. يتعمر واه. لا من اللي بكري من وقت إيه، الاستعمار صح، يقيس كل واحد يجي يقيس يقيس. واحد كذا كذا تيتعمر. هذا كلش تعمر هذا كاع خرجته منه. جهد. الانسان هنا راه يجاهد ماشي راه يخدم. لا جهاد. والله لا جهاد هنا باش تقعد في هذه المنطقة وتخدم والله ما هي سهلة. جهاد. حنا نتمناو كما قالوا السلطات يشوفوا في هذا. ان شاء الله يكونوا يشوفوا شوف حنا في المشكل تاعك، وان شاء الله يكونوا يشوفوا في البرنامج تاعنا ماذا بينا. صح.